يا جماعة أين الله؟ الجواب في القرآن وبالسنة. بالقرآن أأمنتم من في السماء، في القرآن يدبر الأمر من السماء إلى الأرض، بالقرآن الرحمن على العرش استوى، بالقرآن سبح اسم ربك الأعلى، بالقرآن إليه يصعد الكلم الطيب، بالقرآن إنا أنزلناه في ليلة القدر، بالقرآن قال الله لعيسى إني متوفيك ورافعك إلي، بالقرآن تعرج الملائكة والروح إليه، بالقرآن يخافون ربهم من فوقهم. أما الجواب في السنة ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. يا ناس، مين هو يلي في السماء بده يرحمنا؟ جاوبونا. النبي سأل المرأة في صحيح مسلم أين الله؟ قالت في السماء. قال النبي عنها إنها مؤمنة. قالت زينب في صحيح البخاري، زينب بنت جحش زوجة النبي، زوجني الله من فوق 7 سماوات. وفي السجود نقول سبحان ربي الأعلى. وقال النبي عن روح المؤمن أنها تصعد سماء ثم سماء ثم سماء إلى السماء التي فيها الله، وأثناء الدعاء نرفع إيدينا إلى السماء. وقال النبي في الصحيحين ينزل الله إلى السماء الدنيا في الثلث الأخير من الليل. والنبي في الصحيحين البخاري ومسلم قال ألا تأمنونني وأنا أمين من في السماء. والنبي في الصحيحين قال إن الله كتب كتابا عنده فوق العرش إن رحمتي سبقت غضبي. هذا والله أعلم.